الفايده واللي عايشين منهم هيقضوا طول عمرهم خدامين تحت رجلينا. يعيش همام كبير البندرية. يعيش همام كبير البندرية. يعيش همام كبير البندرية. يعيش همام كبير البندرية. كبير بندريتي قولوا يعيش همام كبير النجع كله. ولا انتم شايفين ان في عيله تقدر تقف قدامنا بعد كده؟ ولا حتى عيله حسان، القنبله اللي بنرميها بتنزل على البيت تخليكم تراب. ونقدر دلوقتي نجيب عيله حسان هم كمان ونخلص عليهم. وعلى ايه؟ هم لما يشوفوا بعينيهم اللي حصل في العبايده هيعرفوا لوحديهم ان احنا الاقوى، وان الكلمه في النجم كلمتنا. همام ولد البنداري. يعيش همام كبير النجع كله. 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 خلاص يا بنداري، من بكره نعمل عزا عم دياب على حد، واللي ما يجيش يعزينا هيبقى عدونا، ويا ويلو اللي يعدينا. وسع. يعيش همام كبير النجع كله. يعيش همام كبير النجع كله. خلاص ما عادش تقوم ليهم قومة تاني. بس كان لازم تسمع حديث ناجي وما تتهورش، لان ولد عبادي ما يقدرش يجي ناحيتنا. شوف يا جميله، ما دام نصبوا العزا وقال ان هم اللي قتلوا عمي يبقى استاهل اللي يحصل ليهم. وايه رايك ان اللي قتل عمك هي رقيه؟ خاطري بتقولي ايه؟ يوم ما اتقتل عمك هي مش جات انها بتولع الفرن وطلعت متاخره عليكم شويه؟ صح، كانت خلقتها موسخه من تراب الفرن. مش دي الجلابيه اللي كانت لابساها عشيه؟ انا لقيتها جوا الفرن بعد ما قلعتها ودستها ولبست جلابيه تانيه اللي شفتها بيها. يعني تقصديها جميل؟ لما جيت اولع الفرن لقيتها جوا الفرن، ولما طلعتها لقيت بقعه الدم دي عليها. تقدر تقول لي ايه اللي خليها تعمل كده لو كانت عايزه تحرقها بدمها اللي هو دم عمك؟ يا سيدة، انا قتلت عيله عباد ظلم رجايه، هي اللي قتلت جوزها. امال هي مكبوته ليه؟ لا فرحت بطر جوزها ولا جايت لك خطاره، ولما نصبت العزا قاعده تبكي وموافقه تاخد عزاها كانها عارفه ان ملناش طار عند حد. ليلتك الطيبه يا همام. قولوا لهم الحقيقه، قولوا لهم الحقيقه كده هيركبوني الغلط، هيركبوني الغلط ومحدش هيسمع لي كلمة تاني. أعمل إيه؟ أعمل إيه دلوقتي؟ أعمل إيه؟ تسكت خالص وتكفي على الخبر مجور غصب عنك.